السلام عليكم، دايرين اش اخباركم؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندي فيديو جديد ونهار جديد ونهار غزال بحالكم. اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ المهم حبيباتي، اليوم صبحت الشميشه غزاله بزاف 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 وعجباتني، والله ما نكذب عليكم. كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ ديما خصكم بالطاقة الايجابية وبلا زواق بلا نفاق. اليوم بغيت نشارك معكم الرفيسه، غدايا المتواضع. اليوم درت الرفيسه بعد ما درت وجدت الدجاج وكلشي مشرمله، حاطه كيدخل مع الدماغ ديالو. المهم كيبغي واحد الوقت، ماشي بزربه تغسليه، بزربه تنصبيه، كيجي مزفر، واخا تغسليه ما تباش، خاصو الوقت. كنغسلو وكنحطو يتسقطر، ومن بعد كنشرملو شوية سكينجبير والملحه، سويقه ديال الملحة والحامض، وكنخليه يدخل مع بعضياتو. عاد كنغسلو ونحطو وندير عليه البصله والعطريه، ايوا وكلشي، وشوية المساخن وشوية السمينه البلدية، واحد البزيقه. المهم كنخليه تا هو يعطيه الوقت. ودابا والله لا الرائحة تعطاتها لبرا، الله يسمح لي في هذا النهار. المهم ها نتوما كتشوفوني غادي نقي الفول، 2 دراهم من الجيه نقي الفول، ندير القدر، ايوا نقضيو الغرض ان شاء الله، ونزيد عليه شوية العدس. وصافي ونصب غديوتي على قدي، راه كل نهار ورزقو صافي. بعد ما البارح مشيت عند واحد الناس عيطوا ليا، درت لهم واحد ال ménage، ايوا حتى العشية بالحق، حتى المورا العصر عيطوا ليا ومشيت. ايوا ما جيت فات المغرب شله، نقول لكم شحال العشية ضاله نصبن من الصباح. المهم ديت الصابون ديالي من الصباح وانا كنصبن، وصيقت الدار وكنشف، نطلع السطح عاود ناشف، طلع الفازق. المهم ساليت شقايه عيطوا ليا بحال 3 ساليت شوية، الله كنقلب في الحوايج بحال هكا اللي باقا ما ناشفاش، حتى عيطوا ليا الناس وانا نمشي عندهم مورا العصر. وجيت مع المغرب، هما ال ménage، خلي غسل الكوزينة، راه في البيوت، الصالون، زعما داكشي ديال القلب. يا وجينا اللي قسم الله جبناه وحنا نجيو. المهم حبيباتي حنا كنخليو دابا في الدجاج، نقلي فيه مزيان مع داك البخار كيدير الضبابه كما كتشوفوني. المهم غادي نرمي العدس والفول بعد ما رميتو، ايوا نزيد شوية الروم، نسدو على الكوكوت، وهذا نعجن العجينة ديالي، وراه باقي عليا الشقة بزاف والكرشايه كنخدمو عليها، غير ساهل ما نزيدو لا عرفتي كلشي ساهل. راه خاصك ونروبو. ماشي نشوف زوين نقطع ما والو. السلسلة كاينة هاي تسمن بديت في الخبيزة. مرحبا بكم عندي. الخبيز المقلة. الصينيه. ايوا مرحبا بكم، قبلوا على ما وجد. يا بني وئام سلمي على المشاهدين. السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ نتمنى تشوفوا هذا الفيديو بأحسن حال. ومحال. وئام خديت لها مقبض. المهم كنسمنو الصوت راه كتسمعو فيها كتصفر. ايوا ما نقول لكمش شحال هذا بالحق ما درناه، شحال هذا ما درت المسمن بالرفيسه. تجي زوينة والله الا مع البرد دابا تبغوا شي حاجة سخونة. ها القايله مسيمنه، مرحبا بكم والله مشهيتكم. كنعطي لوئام تخدم شقا معايا باش دغيا نتغداو. وئام راه خدامه، وحده في ترسيل وحده في كرشه. طفرناه لا طفرناه. لف لف سخونة تبغي اليدين صلبة. ايوا هذا هو حال حنان. نبدلو الساعة أخرى كما كيقولوا، ما الهم ما كيسالي. قال الحمد لله. الفايلة نبدا نتفرجو فيه، قال الحمد لله. ديما لايكات. شنو ديري؟ يلا يلا طيب انا شوفوا مسمنة ديالي، انا مسمنة ديالي. اخرى دير ليا وحده هاي هاي ندير ليا وحده. يلا معاونين على الزمان، معاونين على الزمان بعدا. تجلس الارض وتشوف تايا اشنو فيه. تشديتيني من هنا مسحوا داكشي اللي قولي. تشد لي هاد اللعبة هادي راه هي اللي دوريها عندي، هي اللي والله عندي هذا هو. الان نسقيو الرفيسه نبداو في التسقيه. الرفيسه العمياء معايا. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. خمسة وخميس. الله على الريحة، ريحة المساخن طالعة طلعت للجيران. ايوا مرحبا بكم. شاده قد قد، شديتيها قد قد معايا. مرحبا بكم. والطاقة الإيجابية. ايوا هادشي اللي عطا الله، هذا هو جهدي عليكم. ايوا يلا دابا manger. ايوا مرحبا بكم. ما شهيتكم بحال القايمة. اسمحوا لي الا كتوحم. بسم الله. ما تنساوش ديما لايكات، كومونتيرات، يديكم جو تاكلوا معنا عندنا. كبيرة. مرحبا بكم، حنا نسالو فيكم، غسلوا يديكم على خاطركم. ندوزو لكم كاملين شهية طيبة. عفاها. المهم حبيبتي خديت هاد الفازلين، لا خديتها واحد العيبه نوريها لكم هاد الربقه. لا لا لا. المهم ها هما شفتهم، قال لك ولاو الناس بزاف كي الدراري في المدرسة في ال collège تيتعاطاو ليهم بزاف، تتجلب الحظ زعما ما عرفت. المهم انا خديت هاد فازلين على يديا ولاو حاله بتاعنا. وئام شفتوها فين هي؟ راه فين هي داخله. المهم على اليوتيوب وصفحه دايرة في الفيسبوك. المهم ها هي وئام غداره، وريتيش لينا وئام، قربينا كعانه غتاخد هي شي حاجة وانا ما مخرجاش على قدي. المهم هاد الحانوت هانتوما كتشوفوا ديال معرض ديال الكويلات، كلشي كلشي كلشي، العطور، اي حاجة نتوما كتشوفوا فيها. هاتو مرحبا بكم. اجي مشى في يقول لا لا دايرة الكاميرا عندي خافش. هانتوما مرحبا بكم، راه جيت الساحة الاولى. المهم ديك الزنقة راه معروفة، راه الاكثرية كيعرفوا، ما عرفت السمية ديالها، مولاي دريس، شارع مولاي دريس. مرحبا بكم، عاد تقدموا من عندهم. المهم راه كي كتا في الثمن و الله يصاوب. يلا الله يعاونكم.